سلام، معكم نورس كيتشن. الا كنتو اول مرة كتشوفوا القناة، ما تنساوش تشاركوا فيها وتضغطوا على الزر باش يوصلكم جديد ديال الوصفات. اليوم جيت نشارك معكم شوربة ديال الدجاج ولا soupe au poulet اللي كتجي vraiment خطيره، رائعة ولذيذه وصحيه، بلا كثرة المكونات، بلا كثرة les sauces. ما فيهاش la crème، ما فيهاش الصوجا، ما كاينش les champignons، بمكونات اقتصاديه، واهم حاجة انها كتجي بنينه ورائعه. تبعوا معايا طريقه التحضير. اول حاجة غنحتاجو ليه هي طنجره اللي غادي نديرو فيها شوية ديال الزيت بلديه. اللي بغى يدير زبدة يقدر يديرها، mais انا فضلت ندير الزيت البلدية باش تبقى الشوربة صحيه. من بعد كناخذوا بصله وحده اللي كتكون مشلضه، تكون شي شوية كبيره، ما تكونش صغيره، وكنحاولوا نشحروها حتى كتبدا تبان لينا باللي بدات كتدبل معانا. من بعد كنزيدوا ليها طريفات ديال الدجاج. بالنسبة للكميات كيبقاو على حسب عدد افراد الاسره. انا هنا تقريبا درت 250 غرام بصله، درت غير بصله وحيده moyenne. من بعد كنضيفوا الملحه. بالنسبة للتوابل، توابل ساهلين، غنضيفوا شوية ديال الملحه، شوية ديال الابزار وشوية ديال البابريكا، تحميره الفلفل الحلو، غير شي شوية شوية شويه، ما غاديش نكثروا بزاف les épices باش تبقى محافظة على المذاقات ديالها. وغادي نزيدو هنا انا زدت les épices ديال الدجاج. الا ما كانش عندكم بلا ما ديروهم، ديروا اي اعشاب منسمه عندكم، ديروا الزعتر ولا ديروا les herbes de Provence ولا اي اعشاب منسمه ديروها باش تبنن لكم الشوربة ديالكم. من بعد كنحاولوا نشحروا هاد المكونين بجوج مع بعضياتهم، الدجاج مع ديك البصله، حتى كيبان لنا باللي تشحروا مزيان مع بعضياتهم، عاد باش كنزيدو الباقي ديال الخضر اللي هي فلفله حلوة مقطعه مربعات صغيره، تكون خضرة من الاحسن. وغنضيفو من بعد خيزو، درت انا غير خيزويه وحده. داكشي باش قلت لكم المكونات غادي يبقاو على حسب عدد افراد الاسره. من بعد تقدروا تضاعفوا المكونات. كنحاولوا نشحروا هاد الخضرة مع الدجاج حتى كتبان لينا بلي تشحرات مزيان وبدات كتدبل شي شوية معنا. عاد من بعد كنمرقوا. الا كان عندكم مرق الدجاج ديروه، mais انا كنفضل انني ما نستعملش الضامه، داكشي علاش ما بغيتش نديرو. مرقت بماء عادي، ديروا تقريبا 1 لتر ديال الماء، وكنسدو عليها من بعد تقريبا واحد ربع ساعه، غير على ما كنحسوا بلي هذيك الخضرة كلها طابت، دخلها الطياب، عاد باش كنزيدو تقريبا كاس لاروب ديال الشوفان مطحون، دقيق ديال الشوفان. الا ما كانش متوفر عندكم دقيق الشوفان، تقدروا تاخذوا الشوفان عادي وطحنوه. ومن بعد كنخليوها حتى كتبان لينا باللي بدات كتعقد معانا. من بعد كنضيفوا ليها تقريبا نص كاس ديال الحليب. اللي بغى يعوض الحليب ب la crème، انا حاولت نديرها اقتصاديه، ما بغيتش ندير فيها la crème، درت فيها غير الحليب. وكنبداو نخليوها حتى كتبدا تطلع فيها الغليه. Une fois كتطلع فيها الغليه كيف ما كتشوفوا معايا، كتكون هكا موجودة معنا. شوربة سهله، ما كتاخذش الوقت بزاف. وهكا انا قدمتها بشوية ديال المعدنوس من الفوق. كتجي رائعه، ثقيله، عاقده. اللي ذاقها كيسحاب له راه فيها la crème، هي راه ما فيهاش la crème. ما كيعرفهاش الواحد واش فيها الشوفان. كتجي vraiment بنينه، غير جربوها. الواحد كيبدل شوية من les soupes ديال الحوت ولا شربات ديال العدس وهذا. هذه شوربة حتى هي كتجي بنينه ولذيذه وخفيفه. ديروها وترافقوا بها les quiches ديالكم. بالنسبة للوصفات ديالكم ديال العشاء، كتجي كيف ما كتشوفوا معايا. انا حاولت نوريكم هنايا كيفاش كتجي عاقده وصحيه. بالنسبة للوليدات اللي ما تياكلوش لكم الخضره، هذه وصفه اللي غادي تخليهم ياكلوا بها الخضره، كتجي رائعه. جربوها وردوا عليا الخبر، وما تنساوش تخليو لي التعاليق ديالكم الا جربتوها وتقولوا لي كيف جاتكم الوصفه. بالصحة والراحه.